السلام عليكم، أنا سلمى صادو، مغربية عايشة في غزة. من الأول ديال الحرب وأنا تنحاول ننقذ راسي وننقذ العائلة ديالي بجميع الطرق. النداء ديالي للمتابعين ديالي ولاد بلادي، كنبغي نقول لكم بلي هذه هي الفرصة ديالي الأخيرة. كنتمنى أنكم ما تخلاوش عليا، خليو الفيديو ديالي يوصل، عاونوا بال comment، بال like، بال partage. سلمى خاصها تخرج من غزة. بغيت القصة ديالي يهضر فيها الصغير قبل الكبير. ورجائي من المشاهير ومن الصفحات المشهورة، أنا ما غاديش نقدر نوصل صوتي بلا بكم، عافاكم عاونوني. الجالية المغربية في كل أنحاء العالم، نتوما أكثر ناس حسيتوا بيا، عافاكم ما تخلاوش على اختكم. وفي التالي كنشكركم بزاف على الوقفة ديالكم معايا، أنكم اعتبرتوني اختكم وما تخليتوش عليا. أملي في الله سبحانه وتعالى ثم فيكم، وانا عارفه بلي حنا المغاربة الا درنا شي حاجة في راسنا تنوصلوا لها.